इनके बाद तशरीफ लाएंगे मुसाहिब नंबर 34। मुसाहिब नंबर 34 शुरू से है आखिर से? शुरू से पढ़िए। फ़इन तवल्लैतुम फ़मा सअल्तुकुम मिन अज्र इन अज्रिय इल्ला अलल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله رب العالمين إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم في الخلائف أغرقنا وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين فقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بس بعدهم موسى إذ وهم الشفاء होगा من قبل
اخفاء حقیقی ہوگا. قاف کا مخرج بیان کیجیے. قاف کا مخرج زبان کی جڑ اور اس سے مقابل اوپر کا تعلق. سین کا مخرج. سین کا مخرج زبان کی نوک اور ثنایا سفلی کا کنارہ اور کچھ اتصال ثنایا علیا سے. جائیے. ان کے بعد تشریف لائیں گے مصاحب نمبر 43.